سلام سلام حبيباتي، كي راكم؟ صباح النور والانوار. j'espère كاع راكم bien، كاع راكم بخير. مرحبا بكم toujours عند magasin Glamour. شوفوا الشيرات، دخلوا بزاف صوالح جدد تاع رمضان. جبنا لكم السجيدات، انا دايرين لكم ثاني مفاجات بزاف شابه. قارعوني ان شاء الله le 8 مارس راه كاين مفاجاه. ما غاديش نجم نقول لكم هاد المفاجاة شا ولا الشيرات من دروك، بصح راه كاين مفاجاة بزاف شابه نهار le 8 mars. bon، المحل تاعنا غادي يكون محلول نهار الجمعة من 3 حتى ل9 الشيرات. voilà، donc حبيباتي قارعوا قارعوا المفاجاه. كما قال لك ان شاء الله كيما غادي نفرحوهم، فرحوا كاع حبيباتي، كاع غادي نفرحوكم. voilà الشيرات، غير يطلع ال live شوية نبدا معاكم نوريكم شو جبنا لكم جديد، les promotions. تاني حبيباتي جبنا لكم هادو les étagères تاع الفوركس، راهم عاودوا دخلوا ودخلوا ثاني هادو بزاف شابين. دخلوا هادو ثاني، شوفوا الشيره تاع رمضان كريم كيما هكا، داروا 25 mille. شابين الشيرات الشاميه، تبدو فيهم هكا، ça dépend شو تدو فيهم، شديروا فيهم. عمادو رمضان كريم داروا 25 mille الشيرات. حبيباتي partagez live au max، max de j'aime، max de partage. قلت لكم راه كاينه ان شاء الله le 8 مارس، انا حاليا من 3 تاع العشية راه كاينه مفاجاة بزاف ساره حبيباتي. voilà، هادو راه عاودوا دخلوا، راهم يديروا 65 mille solide، حاجة شابه الشيرات. voilà solide هنايا راهم كاينين quantité limitée الشيرات، كمية محدودة جد محدوده. la promotion تاع الماكياج مازالها disponible. رانا دايرين لكم ثاني الشيرات هنايا بارفان يارا واميره العرب، وحده ب60,000، زوج ب100 mille. هما دو الشيرات يارا واميره العرب، هاد les deux parfums، وحده 60 mille وتدي زوج ب 100 mille، 1000 دينار. voilà، sinon حبيباتي انا دايرين لكم ثاني هكا des packs بزاف شابين تاع ال 8 مارس، هكا les packs تاع ماي واي داروا 135 mille الشيرات. هما deux packs ماي واي، فيه بارفان، فيها le lait وال déodorant. ماي واي ثاني ب 135 mille. رانا دايرين لكم ثاني هذا ال pack الزاوج الشيرات. شوفوا فيه بارفان، فيه le lait، فيه gel douche، فيه ثاني هكا chouchou تاع الدوش شباب بزاف. دار 165 mille حبيباتي. voilà، وراه كاين ثاني تاع اميره العرب. اميره العرب الشيرات شوفوا راه فيها دارت 1500 شيرات، فيها البارفان، فيها déodorant، فيها le lait، وفيها même ال stick شيرات. ها هذا فيها déodorant، فيها le lait، فيها le parfum et le stick، 1500، 150 mille شيرات. ورانا داير لكم ثاني هكا pack familial بزاف شباب تاع فلوكس، فيه شامبوان، فيه gel douche، déodorant وال stick شيرات. voilà، ريما حمق تليفوني راه تما تحت وعمري شو هذا تاع ميبلين، دار normalement 900 دينار. بتفوتي دار 900 دينار الشيرات. partagez live au max حبيباتي، طلعوا live une fois يطلع نبدا معاكم الشيرات. سلام، كي راكي؟ الحمد لله حبيبتي شاهيناس حبيبتي. هاي سلام حبيباتي، قلت لكم حبيباتي شوفوا le 8 مارس ان شاء الله رانا حالين نهار الجمعة، رانا حالين من 3 العشية، رانا حالين قلت لكم الشيرات من 3 العشية حتى ل9، bien sûr نبلعو حتى ل9 تاع الليل. قلت لكم راه كاين مفاجاة ساره بالبزاف، ورانا مقلشينكم داير لكم des packs بزاف شابين الشيرات. البارفايا راه اميره العرب وحده 60 وزوج ب 1000 دينار. قعدوا معايا تكونوا نطلعوا فوق نولي لكم جبنا لكم ملايات تاع العيد وكاع. la brosse One Step محبوبه الجماهير عاودت دخلت راهي 230 mille promotion شيرات. الشيرات بزاف شابه. انا هاد la brosse One Step كي شغل فايدتني بالبزاف. les meules عاليين شويه، كاين عمري. مساء الانوار، كلشي top، الله يحفظك عمري. امي لسه قالت لي اسماء يا عمري حكمت ال live تاعك. اهلي حبيبتي، نورتينا، الله يحفظك عمري. شامبوان سواليس لي شعر جاف شحال دار؟ 32000. ورينا les sacs. OK عمري، قلت لكم ثاني كاين هذه la brosse انزو راي promotion 4500. وهذه الشيرات بزاف شابه، surtout للامهات اللي عندها هكا تنوض الصباح مع ولادها وكاع. سما هذه تحكمي بنتك ولا تمشطي لها بها شعرها يقعد ما شاء الله غاد. voilà، قلت لكم الشيرات promotion maquillage toujours راهي promotion، راهم 65000 les mascaras. درت لكم 60000 les mascaras، درت لكم les fonds de teint تاع Fit Me Infaillible ثاني 65000 الشيرات. la poudre toujours راهي 65000. Les palettes تاع Révolution راهم 120000 الشيرات. voilà، راهم 120000، اللي كانوا 2500 راهم 120 حبيباتي. الشيرات max de j'aime، max de partage. ال globe، ال globe مانيش نشوف ال globe. جبت لكم الشيرات ثاني nouveauté، ال fond de teint volume راه عندي من 1 حتى لل 7. Fond de teint volume l'original راه عندي من 1 حتى لل 7. Fond de teint nude الشيرات ثاني دخل، راه كاين من 1 حتى لل 3. راه كاين Élégance ثاني الشيرات من 1 حتى لل 5. Voilà هكا حبيبتي. والله انت انسانه top وتنصحي من قلبك، الله يحفظك عمري. والله الشيرات ان شاء الله نقعد غير كيما هكا. حنبوك وريلي les meules تكونوا طلعوا الفوقه. شوفوا الشيرات اللي عندهم خاصني شامبوان تاع sans sulfate كاين. شوفي، افضل shampoing sans sulfate Kera Gold، فهمتوني الشيرات؟ Les shampoings Kera Gold، c'est les meilleurs shampoings sans sulfate. وكاين ثاني تاع Yves Rocher sans sulfate. Sinon حبيباتي كاين ثاني هاد la gamme ثاني sans sulfate شيرات، هذه ثاني شابه. ولي عندهم la chute cheveux رانا عاود دخلنا هذا، ويا شيرات شحال شباب هذا، le shampoing Bioxyne fortifiant، c'est un shampoing fortifiant يحبس لك la chute ويدير لك volume لشعرك. Sinon دخل فيه sans sulfate، قالوا تشوفوا دخل فيه الشيرات sans sulfate، تكون نوريها لكم. كاين تاع الثوم تاني ها ولا تاع sans sulfate ها ولا، وتاع الثوم هذا حبيباتي، هذا اللي عندهم ها هذا hair loss. Voilà، تكون نوريكم هاودا الشيرات hair loss، اللي عندهم شعرهم يطيح، يعطيك يقوي لك شعرك، شعرك ما يوليش يطلطق، يولي لك healthy en même temps fast effet. الشيرات فيه le bioplex B11 الشيرات بزاف مليح pour la chute cheveux. وعمري ديري CRA كراي، ديري كراي Maybelline. شوفوا حبيباتي، sinon la crème تاع Mélano Free راهي عاودت دخلت، هذه تاع علاج التصبغات والبقع الداكنه تاع حب الشباب كي شغل هادو الشيرات. ودخلوا زوج واحد اخرين، دخلت هذه وهذه اللي عندهم الفطريات، هادو هما من الشيرات هادو. شوفوا فيها climbazole، هذه ال Mélano Free شيرات قال لك بلي بزاف مليحه، كاع راهم يشكروها، توحد لون البشره، تفتحها، قال لك بلي بزاف شابه. Les aisselles، la zone intime، ça dépend نتوما وين تبغوا le visage. للحب كاين هذه ثاني تاع الحب الشيرات. Voilà ها هادي صحتكم فوتها لك. شوفي وحده اخرى ما فيهم زبره. ودخلت ثاني هذه الشيرات Skinoren، هذه شوية غالية عليهم بصح plus efficace على الاخرين. ودخلت هذه ال Acrétine، Acrétine تاع حب الشباب اللي عندهم الحب بزاف. راح نحلكم. شوفي شدي لي هكا تكون حنفوتها لك، هزي تبيني واحد وري لهم les shampoings. شدي هكا. دار 165، وري لهم les shampoings باش ما تبانيش في المراية. صح؟ صح. Brume شالين كاين عمري جبناهم، تكون نوريلك. ويا الشيرات قالوا جبت لكم ثاني هاد الشامبوان اللي عندهم vraiment les pellicules بزاف. الشيرات جبت لكم هاد le shampoing تاع La Roche-Posay anti-pelliculaire، بزاف شباب، يرطب الشعر ويقلع كاع les pellicules. قال لك هذا راه داير حاله، shampoing La Roche-Posay anti-pelliculaire. Voilà، واللي سقساوني على les brumes شالين تكون نوري لكم. Non، شحال راهي؟ 220 عمري. همادو بزاف شابين. Voilà، راهم كاينين كاع اميره، زولا، يوغا، راه كاين كاع les parfums. عندي بنتي شعرها محروق ومتقصف، بواش تنصحيني شامبوان؟ مع انو جربت لها انواع ما تسقمش. Est-ce que سيتي لها هاد الشامبوان؟ تكون نوريه لك الشيرات، تكون نوريها لكم. هذا واش هذا الشيرات، سمحوا لي دوختكم، راني نتمشى بالخف. ها هذا، est-ce que سيتي لها هاد الشامبو؟ هاد الشامبو والماسك تاعه vraiment شباب، افضل shampoing pour les cheveux secs، شعرهم محروق وكاع شعرك يطوال به هاد الشامبو هذا و le masque تاعه. ها هو لهيها. السلام حبيبتي، كي راكي؟ مسيره ça va؟ بزاف شباب هذاك الشامبو الشيرات. Bon حبيباتي، قلت لكم la promotion تاع moins 20% مازال disponible في البدعيه، في البيجاما، les mules، les sacs، راهم كاع moins 20% شيرات. Voilà، شوفوا ما شاء الله، شوفوا حبيباتي هذا موديل تاني بزاف شباب، موديل 2024، يجي شباب في les manchettes تاعه، شوفوا كيجيو شباب. وثاني كاين هذا حبيباتي، voilà كاين تاني هاد le modèle vraiment شباب. سلام حبيبتي ميريسا، ميريسا سلام. الشيرات بارطاجوا ال max، بارطاجوا ال live au max. Voilà voilà voilà، قلت لكم حنا مازالو كاع moins 20%. شوفوا نروح نوريكم غير الملايه. الشيرات جبنا لكم سجيدات جدد. سلام، ça va؟ الحمد لله. شوفوا الشيرات الملايه، السجيدات هادو تاع الترك الشيرات، voilà تاع الانستغرام كما قالك. شوفوا كي جو دايرين في les manchettes تاعهم بزاف شابين الشيرات، كتانهم ما شاء الله جاي évasé من تحت. افضل محل عرفته في حياتي لحد الان. بارك الله فيكم، الله يحفظك عمري. بيبيش بيبيش بيبيش، ما كنتينيش صباح الخير، جيتي عندي. حبيباتي بارطاجوا live، تبعي وتقدمي نصائح، الله يبارك عليك، الله يحفظك عمري. مساء النور خيرة، مساء النور حبيبتي، كي راكي ما بنتيش؟ الشيرات شوفي هاكي تشوفي. يا حنفطر اختي، انا ما قيمتنيش. ديروا لنا promotion 50% في عيد المرأة، هاديروها وحنا هاكي وريهم ملايات، وريهم ملايات بالخف حبيباتي. حبيباتها شوفوا ملاياتك شابين، هذه 5 XL شيرت. تبعي وتقدمي النصائح. وا اسما فور، هذه شيرات grande taille، رمضان روحي قلشي روحك، هذه غير تعمرشي. وكاينه هذه X، هذه بالحزام الشيرات، شوفوا شابه. كاينه هذه ثاني 4 XL، وهادو ساجدات شيرات، ارواحوا مرحبا بكم، رانا دايرين فيهم 20%. حمزي زهيرة سلام، سلام ورحمة الله. Brume شالي متوفرة، واه كاين brume شالي. ورينا les sacs، دوك نوريكم les sacs. والله انتي انسان تنصحيني قلبي. شحال الحجاب كيما الخضر، ربي يحفظك. الحجاب هذا الشيرات هذا 4200 ويزيد ينقص لكم 20%، تما شحال هاجر حنبك، شوفي لي هاد الحجاب شحال يولي بال promotion. دوك تشوف لكم الشيرات، يولي كاش 3000 هكا، promotion 50%. اكي بغيتنا نديكلارو اسماعيل معاد، قولي ورينا les sacs اللي راهم disponibles. دوك توري لكم اسماء اللي جاية شحال راهم حبيباتي، 4200 ونزيدو ينقصوا لكم بلا ما نعبو. قلت لهم حبيباتي رديتيني كيفك. وروحوا تشوفوا. يا جميله، دارت لكم promotion في الشباب، دارت لكم هنايا les slips كاع راهم 18000، ياكي 18000 شابين شابين جميله. شابين. شوفوا وريهم les couleurs وكاع. couleurs شيرات و les tailles و grande taille. وشوفوا هادو 18000 عليكم. 18000 و les soutiens قالت لكم 45000. شوفوا شابين الشيرات هنايا هكا تاع التبدال تاع كل يوم وكاع هذيك الشيرات. شوفوا هنايا كاع راهم 18000، qualité مليحة ياك. سقسيتني على الحجاب دروك يولي 336. الشيرات اللي سقسيتوها على الحجابات يولوا 336 غير فال 8 مارس برك ان شاء الله. الشيرات قلت لكم ان شاء الله le 8 مارس راني داير لكم مفاجاه، بصح ما غاديش نقول لكم عليها اليوم parce que راني عارف كاين بزاف العديان يبغوا يعاندوا. هيا سما ما غاديش نقول لكم عليها اليوم، غادي نهار الخميس ان شاء الله في الليل غادي نقول لكم على هذه المفاجاه، بزاف شابه هذه المفاجاه. ان شاء الله حبيبتي اللي غادي bon غادي حبيباتي غادي يفرحوا بها. voilà الصوت راح ياك يا حبيبتي. الشيرات بارطاجوا ال live. هادو شو ولا جابادور كولو. هيا جبنا لكم ثاني هنا les جابادور 230، يزيدو ينقصوا moins 20%. ايش شوفوا الشيرات، جبنا لكم ثاني هنا جابادور 230 يولي 200 182 بيه في سرواله. شوفوا هنا كيجي داير هكا جابادور شباب. الجمعة غادي نحلو حبيباتي الشيرات، حبيباتي اللي نموت عليهم. الجمعة رانا محلولين من 3 تاع الحشيه حتى ل 9 تاع الليل. راه كاينه مفاجاة ساره كاع اللي غادي يجوا عندنا راه كاينه مفاجاة الشيرات بزاف شابه. بالتالي شوفوا الشيرات قلت لكم هنا les slips راهم 18000، جبنا لكم الملايات البدعية تاع العيد toujours حبيباتي. هم هادو شوفوا كي شابين، هادو توالا موديل اللي راه tendance، شوفوا كي جاي شباب. كاين تاني هاد الموديل هنايا الشباب بزاف الشيرات، يتحزم هنا في les manchettes تاوعه، les couleurs كاع les couleurs متوفرين بقوه. شوفوا كاع les couleurs الشيرات اللي تجي في خاطرك تلقيها متوفرة في les couleurs. شوفوا كاع les couleurs الشيرات. دخلوا تاني هكا هاد الملايات بزاف شابين. شوفوا finition هادو تاع الترك داروا 420 mille، ينقصوا لكم moins 20%. شوفوا شابين. وكاينه كي من هكا روحي فرحي امك هكا ملايه شابه les grandes tailles، شوفوا متوفرين فرحيها. شوفوا كي شابين ما شاء الله، فرحي ماما كلها. ما دوشيات شوفوا كي جو دايرين حاجة شابه كي من هكا. donc حبيباتي انا غادي نخليكم، قارعوني ان شاء الله في live جديد. Sinon حبيباتي قارعوني في ال live الجديد تاع التيك توك. حبكم.